تعرفنا عن حالك؟ تيم. اهلا وسهلا فيك يا تيم، انت من وين؟ انا من حماه. اهلا وسهلا فيك باهل حماه. في عنا سؤال بيحكي عن مدينة حلب، شلون معلوماتك عن مدينة حلب؟ ماشي حال. ماشي الحال. طيب سؤالك بيقول عدد ثلاثة من الأسواق القديمة الموجودة بحلب. سوق الزهراء والمدينة. عم بغششك. لا عادي غششوك. عيدهم عيدهم اللي حكيتهم عيدهم. الزهراء والمدينة وال السواقين. السواقين. متأكد؟ ايه. جواب نهائي؟ ايه. طيب مبارك، تربح معنا جائزة مقدمة من بوابة المدينة. أهلا وسهلا فيك. شكرا. تفضل. يعطيك العافية. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيك مهرجان بلد. على راسي، يعطيكم العافية. تحكي لنا اليوم شو أكثر شيء عجبك بالمهرجان؟ شو أكثر شيء لفت نظرك؟ عام كان مهرجان كثير كويس، وكان يعني الأغاني كويسة والفعالية كويسة والحرفية الموجودة كمان كويسة. الله يعطيكم العافية. أهلا وسهلا فيك. في عنا سؤال بيقول، في معنا مسابقة صغيرة، بسألك سؤال، في حال عرفت إجابة بتربح معنا جائزة، تمام؟ أيوه. سؤالك بيقول عدد لي ثلاثة من أبواب حلب. ثلاثة قديمة. أيوه، حلب القديمة، إيه، ثلاث أبواب من أبواب حلب. باب الفرج، باب النصر، باب الحديد، باب الأحمر. أكيد. تمام. جواب نهائي؟ بإذن الله. بتربح معنا جائزة مقدمة من بوابة المدينة، أهلا وسهلا فيك. الله يعطيكم العافية. كيفكم؟ إن شاء الله بخير؟ الحمد لله. أهلا وسهلا فيكم مهرجان بلد. شو اسمك؟ يوسف. وأنت؟ أحمد. أهلا وسهلا فيكم. شو رأيكم نسألكم سؤال وإذا عرفتوا تاخذوا جائزة؟ تمام. هو السؤال لازم أسألكم إياه عن مدينة حلب، بس ما راح أسألكم عن مدينة حلب. عددوا لي الحواس الخمسة. نسيت السمع والبصر الشم والتذوق واللمس. تذوق، النظر والسمع والتذوق واللمس والشم. متأكدين؟ ايه. جواب نهائي؟ ايه. مبارك، بتربحوا معنا جائزة مقدمة من بوابة المدينة. أهلا وسهلا فيكم. أهلا وسهلا. هاي الجائزة. يلا يلا. يعطيك العافية. الله يعافيك. أهلا وسهلا فيك بمهرجان بلد. الله يسلمك يا رب. عرفينا عن حالك؟ شهد السالم من حلب. لعندي بس. شهد السالم من حلب. أهلا وسهلا فيك يا شهد. احكي لنا اليوم شو أكثر شيء عجبك بالمهرجان؟ والله كل شيء حلو، كل شيء مميز، كثير حلو، انبسطنا كثير. حلو هيك رجع الواحد يستعيد التراث ويحكي عنه، صح؟ ايه كثير حلو. أهلا وسهلا فيك يا شهد. في عنا سؤال بسيط لك، تحب تشاركه؟ ايه أكيد. طيب في بيت شعر بيقول كل الدروب توصل إلى حلب، مين قال هذا البيت؟ نزار قباني. متأكدة؟ متأكدة. معلوماتك بالشعر شلون؟ يعني متأكدة من جوابك؟ متأكدة. طب خليني أنا أتأكد، أنا ما بعرف. جوابك صح، تربح معنا جائزة مقدمة من بوابة المدينة. يعطيك أهلا وسهلا. تفضلي. يعطيك العافية. الله يعافيكي خالي. أهلا وسهلا فيك بمهرجان بلد. الله يسلمك يا رب. حضرتك من وين؟ من الشام، من الغوطة. أهلا وسهلا فيك وبأهل الشام. شلون شفت اليوم المهرجان؟ شو أكثر شيء عجبك؟ ما شاء الله كثير كثير حلو، يعني شيء حلو، يعني شيء راكز كثير. أول مرة بشوف مهرجان هون بعزاز، يعني عجبك المهرجان؟ كثير ما شاء الله. إن شاء الله بصير كل سنة هذا المهرجان إن شاء الله. والله شيء بيفرح يعني. إن شاء الله. إن شاء الله. في أنا عندي مثل بس ما رح أقول لك إياه، أنا بدي إياك تخبريني إذا حفظاني مثل حلبي حصرا حلبي. حلبي ما بعرف. مالك حفظاني ولا مثل بالحلبي؟ لا. خلينا نساعدوك الصبايا. ساعدوني. أم يوسف ساعديني، تعي. يا أم يوسف، وين أم يوسف؟ ليكي هاي الخالد بتساعدك. ساعدوني. مثل بالحلبي بدي يكون، مثل حلبي معروف في أهل حلب. ما بتعرفي؟ تذكري. لا لا تخسروني. أم يوسف تعي بس قولي لي مثل حلبي، تعي بس قولي لي. ساعدوها أنتم يا ساعدوني. بدنا مثل حلبي. طب الجرة مثل حلبي. تطلع البنت لأمها. ما حلبي ها؟ لا لا بدنا مثل حلبي. أم يوسف مثل حلبي تعي، أنت تعي. ابعث لك لعي. طب قولي لنا كلمات حلبي مشهورة فيها أهل حلب. كبة، كبة، كبة. كلمات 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 بتميزوا فيها أهل حلب. بتميزوا؟ كلمات بتميزوا فيها أهل حلب. كلمات. شو هي؟ كلمات، كلام كلام كلام. أنا ما بعرف، أنا هون أهل الحلبيين منو؟ يا حبيبتي ما بتفرجي، ما شفتي مسلسلات حلبية من قبل؟ ايه بس ما كثير بتابع يعني. ايش بدي اقول لك؟ ايش بك؟ ايوه ايش بدي اقول لك؟ ايش ايش ايه ايش ايه بدي اقول لك ايش بك خيو؟ ايش بك خيو؟ قلت لك ما تروحي. وهاك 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 وكوني. خلاص لهون يا حاج. يعطيك الف عافية. الله معنا جائزة مقدمه من بوابه المدينة. اهلا وسهلا فيك. الله يسلمك يا رب. الله يسلمك. الله.